مرحبا بكم. الله هو خالق الكون، وما من شيء إلا يسبح باسمه، ولكننا لا نفقه تسبيحهم. قد لا نفهم تسبيح الكائنات من حولنا، ولكن صدق أو لا تصدق، في هذا الفيديو ستسمع بنفسك تسبيحهم وترديدهم للفظ الجلالة الله. هيا نشاهد معا حيوانات تنادي بسم الله، ولكن قبل مشاهدة الفيديو ادعمونا بإعجاب لاستمرار هذه النوعية من الفيديوهات. أولا، القطة. كل من شاهد هذا الفيديو انصدم، وشاركه الكثيرون على شبكات التواصل الاجتماعي. صاحبة القطة بينما كانت تغسلها بالماء رددت القطة كلمة الله. ثانيا، البقرة. نحن لا نرى الأبقار في حياتنا العادية كثيرا، فهي تختلف عن الحيوانات التي تسهل تربيتها في المنزل. وفي هذا المقطع مشهد غريب لبقرة وهي تكرر اسم الله. ثالثا، الديك. لن تصدقوا أن الديك الذي يصيح كل صباح قد يخرج منه هذا الصوت. اسمعوا بأنفسكم واحكموا. رابعا، الغراب. من الطيور التي لا نحب سماع صوتها، وقد يتشائم الكثيرون منها، ولكن ما ستسمعوه الآن حقا غريب. خامسا، الببغاء. يستطيع طائر الببغاء أن يردد كلمات كثيرة مثل كلام الإنسان، ولكن هذا الكلام غير عادي. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. اللهم صل. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. سادسا، السمك. من أفضل الحيوانات البحرية المفيدة للإنسان في كل شيء. في هذا الفيديو تظهر سمكة مكتوب عليها باللغة العربية كلمة الله. سابعا، الأسد. كما هو معروف عن الأسد أنه ملك الغابة ومن الحيوانات المفترسة. في هذا المقطع يردد كلمة الله لأكثر من مرة. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة.